Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne Éco-Comptabilité. On se retrouve aujourd'hui pour pour voir la deuxième chapitre de la fonction financière. كنا la première partie, qu'est-ce que ça veut dire la fonction financière au sein de la société. Et bien sûr, nous avons vu la solvabilité et la rentabilité. Et nous avons vu les ratios concernant la solvabilité et les ratios concernant la rentabilité en général. Maintenant, on va voir qu'est-ce que ça veut dire le financement du cycle d'exploitation et de l'investissement. Donc, Galiana, toute entreprise doit procéder à une évaluation des capitaux dont il a besoin. Pour cela, elle doit distinguer les besoins de financement au cycle d'investissement, yani les dépenses pour long terme, qui ne seront récupérées qu'après quelques années, et ceux liés au cycle d'exploitation de l'entreprise, dépenses de court terme, qui seront récupérées dans quelques mois. هنا بغا يقول لي ان لا سوسيتي خاصها دير واحد التقييم يعني ايفالواسيون تقييم لي كابيتال اللي غادي تحتاج يعني غيكون عندها البوزوان ديالهم. il doit distinguer les besoins de financement يعني خاصها تفرق ما بين الاحتياجات ديال التمويل اللي غدير بهم الاستثمار يعني باغ اكزومبل غادي تشري واحد الماتيريال غدير ليه لامبورطاسيون من ليترونجي دونك هذاك الماتيريال يساوي واحد الثمن كبير يعني يساجي د واحد لانفستيسمون غتدخلو لا سوسيتي ديالها وهذاك الماتيريال ما غاديش يعطي المفعول ديالو في العام الاول العام الثاني العام الثالث يعني ان الفلوس وبيان لارجون وبيان لي ديبونس اللي تخسروا على لانفستيسمون اللي تخسرات على هذاك الماتيريال ما غاديش تقدر لا سوسيتي تريكوبيريها كابخي كيلكو زاني يعني ان هذاك الماتيريال خاصو يدير واحد لا رونتابيليتي يعني انه يدير واحد لا رونتابيليتي للشركه يعني يعطيها واحد لا رونتابيليتي مي بوندون كيلكو زاني اي كاين واحد لو سيكل d'exploitation de l'entreprise. يعني le cycle d'exploitation de l'entreprise ou bien le financement lié au cycle d'exploitation de l'entreprise هما les dépenses اللي كيكونوا à court terme sont récupérées dans quelques mois. يعني انا par exemple غنشري واحد لا ماتيير بروميير في هذا العام وغندير ليها لا ترانسفورماسيون وغادي نبيعها في لو مارشي دونك انا درت شريت واحد الماتيير بروميير يعني ايساجي واحد ديبونس شريت مع الفورنيسور هذيك لا ماتيير درت لها ترانسفورماسيون بعتها في ميم اني دونك رجعت فلوسها ou bien رجعت الفلوس plus la rentabilité ديالي في le même année. Alors, qu'est-ce que ça veut dire le financement de cycle d'exploitation? قال لي هنا le besoin de fonds de roulement. On va voir qu'est-ce que ça veut dire le besoin de fonds de roulement. Le besoin de fonds de roulement, c'est le décalage entre les fonds engagés dans le cycle d'exploitation, يعني les fonds engagés dans le cycle d'exploitation, mais نقول engagés dans le cycle d'exploitation, يعني il s'agit des achats. يعني ملي كنشري la matière première ou bien كنشري des matières n'importe quelle, leur récupération au montant de règlement des clients et la nécessité de redémarrer au niveau un nouveau cycle d'exploitation et à l'origine besoin de fonds de roulement يعني قال لي ان لا leur récupération يعني الفلوس اللي غادي يرجع من هذا لو سيكل ديكسبلوطاسيون او bien les fonds اللي خسرت في هذا لو سيكل ديكسبلوطاسيون leur récupération au montant de règlement des clients يعني ان هذيك لو كليون ديالي هو اللي غادي يمكن ليا باش ندير واحد الغوديماراج يعني انا غنبيع ليه واحد لا ماتيير او بيان واحد لي برودوي فيني انا ما يمكنش ليا هذيك لو سيكل ديكسبلوطاسيون بقى غادي فيه مزيان الا هذاك لو كليون ما خلصنيش باش يمكن لي انا نعاود نشري دي ماتيير بروميير اخرى يعني pour redémarrer un nouveau cycle d'exploitation à l'origine باش يمكن لي نشري واحد لا ماتيير بروميير اخرى ونعاود ندير واحد لو سيكل ديكسبلوطاسيون ونخرج دي برودوي فيني ونعاود نبيعهم في لو مارشي باش يشري من عندي عاوتاني لو كليون اي انسي دو سويت. الوغ هنا باش نحسبوا لو بوزوان فون دو رولمون كنعاود ناخذوا لاكتيف سيركولون اور تريزوري يعني ما كندخلش فيه لا بنك وما كندخلش فيه لا كيس وكنحيدوا منه الباسيف سيركولون يعني هنا ملي كنعرفوا نقولوا لاكتيف سيركولون راه فيه بزاف ديال الحوايج فيه الكليون فيه ستوك فيه اكسيتيرا يعني il faut juste soustraire انا نحيدو ما ندخلوش لا بنك ولا كيس وعندي باسيف سيركولون اور تريزوري يعني نحيد منه حتى هو لا بنك باش كيعطيني هذاك لو بوزوان دو فون دو رولمون حنا ديجا دابا شفنا كيسكو سا فيدير لو بوزوان فون دو رولمون يعني هذوك الفلوس اللي غادي يبقاو عندي باش نعاود ندير واحد لو سيكل ديكسبلوطاسيون. قال لي هنا لي مويان دو فينانسمون يعني وسائل التمويل ملي كيجيوني انا الفلوس ومنين نقدر نجيب الفلوس. Souvent, les entreprises doivent trouver des moyens de financement à court terme pour financer leur cycle d'exploitation. يعني هنا قال لي la société, les sociétés ou bien les entreprises كيلقاو des moyens à court terme يعني moyens de financement à court terme يعني وسائل التمويل على قصيرة المدى باش تمول لهم هذاك لو سيكل ديكسبلوطاسيون اللي فيه لاشا ترانسفورماسيون برودكسيون اكسيتيرا. Alors, هنا le crédit fournisseur, le crédit fournisseur. C'est un crédit
عندنا أول وسيلة ديال le financement هو le crédit fournisseur. C'est un crédit accordé par les entreprises fournisseurs aux entreprises clients. Ainsi, les entreprises clients négocient avec les fournisseurs les délais de paiement qui peuvent être 30 jours, 60 jours, 90 jours. La créance peut être matérialisée par une facture, une traite ou un effet ou de ce commerce, cas le plus fréquent. دونك هنا قال لي qu'est-ce que ça veut dire le crédit fournisseur يعني انا غنمشي لعند واحد لو فورنيسور غنقول ليه غيبيع لي واحد لا ماتيير بروميير باغ اكزومبل غادي يبيع لي لو بوا يعني العود انا هذاك لو بوا غنشري من عنده ولكن ما غاديش نخلصو في لو ميم جور غنقول ليه انا غنخلصك من بعد 60 جور او بيان غنخلصك في لا مواتي من بعد 30 جور و لو ريست غنخلصه لك من بعد 60 جور دونك هنا هذا هو لو كريدي فورنيسور ما كتخلصش في الوقت هنا لي زافونتاج اي لي ليميت يعني الايجابيات والحدود ديال هاد لو كريدي فورنيسور كريدي رابيد اي اوتوماتيك يعني لي زافونتاج ديالو كريدي رابيد اي اوتوماتيك يعني كتاخد السلعه كتمشي عند الفورنيسور كتاخد السلعه ما كيقول لك والو ابسونس دو فورماليتي يعني ما كيكونش عندك واحد لا فورماليتي ما بينك وما بين الفورنيسور سوف الا عطيتيه واحد لو شيك باغي ولا عطيتيه واحد ليفي كريدي ادابتي او فارياسيون دو لاكتيفيتي يعني كريدي كيكون مناسب للنشاط ديال الشركه لي شارج فينانسيير نول يعني ان ما كيكونوش واحد لي شارج دونك انت هو نورمالمون الفورنيسور كيبقى يتسالك 50000 بحال مثلا شريتي من عنده واحد لا ماتيير بروميير ديال 50000 درهم غادي تخلصو 50000 درهم واخا شريتي من عنده اكريدي علاش حيت هو واحد لاكور بينك وبين الفورنيسور يعني هو ما غاديش يزيد عندك يزيد عليك لي زانتيغي صوف او كا دو روتار يعني انا تعطلت عليه وكان بينك وبينه واحد لاكور انه اذا تعطلت عليه في هذاك لو بايمون ديال هذيك لا ديت انه غادي يزيد عليك واحد لا بيناليتي لي زانكونفينيو ديالو يعني السلبيات le renforcement قال لك هنا renoncement à l'escompte si l'entreprise paye comptant elle va bénéficier de l'escompte يعني هنا كيقول لي باغ اكزومبل انا شريت من عند لو فورنيسور 50000 درهم ديال السلعه وشريتها اكريدي دونك هنا ما غاديش يعطيني واحد ديسكونت علاش حيت شريتها اكريدي مي الا خديت من عنده 50000 درهم وقلت لي راني غنخلصك كونطون غنقول لي غدير لي واحد ديسكونت باش تنقص لي من ديك 50000 درهم علاش حيت انا غنخلصك كونطون يعني غنخلصك في الوقت ديبوندونس à l'égard du fournisseur يعني ديما لاكتيفيتي ديال لا سوسيتي كتبقى متعلقه بالفورنيسور يعني نهار الفورنيسور غادي يحبس عليا السلعه نقدر حتى انا نوقف ريسك دانسولفابيليتي بور لو فورنيسور يعني لو ريسك انني ما نقدرش نخلص هذاك الفورنيسور ما يكونوش عندي لي مويان نيسيسير بور بايي هذيك لا ديت فيزافي او فورنيسور عندي l'escompte. Alors l'escompte, qu'est-ce que ça veut dire? C'est un crédit qui permet à l'entreprise de percevoir le montant d'une créance avant de son échéance. L'entreprise remet à sa banque un effet de commerce. La banque lui avance le montant de la créance diminuée des agents. Alors qu'est-ce que ça veut dire l'escompte? L'escompte هو أنا par exemple بعت لك واحد السلعة و عطيتيني par exemple واحد ليفي هذيك ليفي انني ما نقدر نخلص فيه حتى من هنا ل 2 موا انا نورمالمون محتاج هذوك الفلوس وما نقدرش نتسنى 2 موا دونك انا هذاك ليفي كنمشي كنعطيه لا بنك باغ اكزومبل هذيك ليفي فيه 10000 درهم انا كنحطو لا بنك وما كناخذش 10000 درهم كناخذ باغ اكزومبل 9000 درهم و1000 درهم كتاخذها لا بنك دونك 1000 درهم كتاخذها لا بنك كتنقصها ليا يعني كتعتبرها دي زاجيو يعني دي شارج que je dois payer à la banque وكتعطيني 9000 درهم ومني كيوصل لا دات ديشيونس لا بنك كتخلص في هذاك ليفي غادي نشوفوا دابا لي زافونتاج لي زانكونفينيون يعني الايجابيات والسلبيات الايجابيات il permet de faire face à des problèmes de trésorerie par vente des créances يعني انا عندي واحد لاكيس اللي ما بقاش عندي فيها الفلوس ولا بنك ما بقاش عندي فيها الفلوس وعندي دي كريونس اللي كنتسال لي كليون دونك انا هذيك الكريونس كنديها لا بنك يعني كنعطيه هذيك ليفي اللي عطاني لو كليون وكنحطها في لا بنك باش تعطيني الفلوس في الوقت ديالي يعني كنتخلص قبل الوقت ديال هذيك لا كريونس bien sûr en diminution ديال لي زاجو اللي كتاخذهم لا بنك وكوم سا انني ما كيكونش عندي دي بروبليم في لا تريزوري l'entreprise permet de détenir des liquidités avant l'échéance يعني كيف قلنا كتخلصوا بالفلوس قبل الوقت les effets peuvent être utilisés pour payer ses propres fournisseurs ce qui permet de diminuer les frais des financiers يعني انا باغ اكزومبل عطاني واحد الكليون واحد ليفي يعني قال لي
ما تدفعوا على دو موا، يعني أنا بِعت ليه واحد المارشانديز وخلّصني بإفي، هاديك الإفي ما غاديش يخلّص فيه على دو موا، وأنا شريت من عند واحد الfournisseur آخر واحد la matière première، نقدر هاداك l'effet اللي عطاني هداك le client نعطيه لهاداك le fournisseur، يعني نخلصوا به ونقول ليه هذا هو le règlement ديال هاديك المارشانديز اللي شريت من عندك، يعني أنا يمكن ليا هاديك l'effet اللي عطاني الclient نخلّص به le fournisseur ديالي. السلبيات: les effets de commerce de faible valeur ou de courte période coûtent plus cher pour les entreprises car les banques leur appliquent des agios plus élevés. Certains composants des agios sont fixes quel que soit le montant ou la durée. هنا بغا يقول لي هو أنا داك l'effet de commerce اللي غنمشي نحطو في لا بنك وكتكون فيه واحد لا faible valeur باغ اكزومبل أنا كنتسالو 500 درهم، يعني ما كنتسالوش واحد لو مونطون كبير، هذيك 500 درهم لا بنك غادي تابليك عليها واحد البورسونتاج ديال لي زاجو اللي غادي يكون طالع. علاش؟ حيت لو مونطون ديال لي في صغير، باغ اكزومبل انا غنحط 500 درهم لا بنك تقدر تقطع ليا حتى 200 درهم وانا غادي تبقى لي 300 درهم، دونك انا نقدر نخسر في هاد لا فونت اللي بعت للكليون. علاش؟ حيت لا بنك ابليكات عليا واحد لي زاجو اللي هما بلو إلفي، دونك انا ما كيكونش عندي واحد الربح الا كان عندي هذاك ليفي فيه واحد لا فالور قليله. Alors, نشوفوا maintenant le factoring ou ce qu'on appelle la facturage en français. قال لك إن l'entreprise vend ses créances commerciales à une société d'affacturage. Les facteurs d'achètent tout en partie des échéances clients d'une entreprise et avancent des liquidités à l'entreprise. Ils se chargent d'obtenir le règlement ensuite. أنا par exemple كنتسال واحد الكليون كنتسالو واحد المونطون ديال 100,000 درهم وهذيك الكليون ما بغاش يخلصني باغ اكزومبل او بيان باقي لي واحد 6 موا وقال لي انا ما نقدرش نخلصك، دونك انا بغيت نتخلص في هذوك الفلوس، يعني ما غاديش نبقى تابع هذوك لو كليون وانا عندي لي كليون بزاف. كاينه واحد لا سوسيتي كي سابيل يعني عندهم واحد لا نوميناسيون ديال لا فاكتوراج، يعني كي برون اون شارج هاد لي كريونس هادو. يعني انا باغ اكزومبل كنسال ديك الكليون 100,000 درهم كنمشي عند هاد لا سوسيتي تنعطيها كنعطيها باغ اكزومبل لي في او بيان لو شيك اللي كان عطاني هذاك السيد اكسيتيرا، وكنقول ليه انا هاد السيد غادي يخلصني سيغ 3 موا او بيان من هنا ل 6 موا. لا سوسيتي كتاخد يعني بعين الاعتبار هاد الشيء هذا و il prend en charge هاد لا كريونس هادي وكتخلصني في هذيك لا كريونس، وهي كتبقى مع علاقة مع هذاك لو كليون. يعني أنا كناخد فلوسي من عند هذيك لا سوسيتي بيان سور ils vont diminuer les charges اللي غاديين يدوزو هما، يعني عندهم دي شارج، دونك هذيك 100,000 درهم ما غاديش ناخدها كاملة، باغ اكزومبل غادي ناخد 99,000 درهم سا ديبون، وهما كيبقاو مع علاقة مع هادوك الكليون، هذاك لو كليون اللي كنتسالو أنا الفلوس، دونك أنا هذاك الكليون ما كنبقاش نتسالو، يعني كيولي هو منو لهاديك لا سوسيتي. قال لك هنا لو كو دا فاكتوراج اي سو كومبوز لي كو سيرفيس، كيف قلنا انهم هما باش يديروا هذه الخدمه هذه راه كينقصوا ليا من هذيك لا كريونس. يعني انا كنتسال هذاك الكليون 100,000 درهم، هما غادي يقولوا لي انني غيعطيوني 99,000 درهم، وهما غادي يبقاو على علاقه مع داك الكليون باش ياخذوا هذيك لا كريونس. Commission proportionnelle au montant des créances, du coût de financement, intérêt sur le capital avancé. وبيان سيغ هما ما كيعطيونيش لا كريونس كامله، كيعطيوني افونس دي ليكيديتي، يعني كيعطيوني افونس على هذيك لا كريونس كامله. يعني باغ اكزومبل 100,000 درهم ما يعطيوهاش ليا بيان سور كامله. هنا كيف قلنا ان لي فاكتور اشيت تو او بارتي دي كريونس كليون دي لونتربريز اي افونس دي ليكيديتي، يعني كيعطيوني واحد لي زافونس على هذيك لا كريونس اللي عطيتهم باش يتكلفوا بها مع هذاك لو كليون. غنشوفوا هنا لي زافونتاج اي لي زانكونفينيون. permet de l'entreprise d'éviter le risque de non-paiement، يعني كتمكن الشركة أنها تجنب خطر أنها ما تخلصش مع هاد لو كليون. علاش؟ حيت أن هذيك الشركة اللي غادي نعطيها هذيك لا كريونس هي اللي غتكلف باش تاخد لو بايمون مع هاد لو كليون. ديتر باي ايميدياتمون دونك تريزوري اليجي، يعني كنتخلص في الوقت، يعني ملي كنمشي عند هذيك لا سوسيتي كتخلصني في الوقت وكتكون عندي واحد لا تريزوري اليجي يعني فيها الفلوس. ديفيتي لي كو ادمينستراتيف اي لي بروبليم كونطابل دو ريكوفرمون. كيسكو سا فو دير؟ يعني انا كتمكنني باش نتجنب لي كو ادمينستراتيف وحتى المشاكل ديال الريكوفرمون، انني نبقى ندير واحد ندخل واحد السيد ديال الريكوفرمون لا سوسيتي وهو اللي يمشي يقلب لي على هاد الناس هادو وياخذ من عندهم فلوس، دونك غادي نخلصوا بزاف ديال الفلوس. cela veut dire هو ان دو بريفيرونس انني نمشي عند هاد لا سوسيتي دا فاكتوراج وهي تكلف بهذا الشيء هذا. alors les inconvénients c'est un procédé coûteux. Il dépersonnalise la relation entreprise client، يعني هو واحد الإجراء اللي نقدر نخلص فيه شوية ديال الفلوس. علاش؟ حيت هاد لا سوسيتي ما غاديرش ليا هاد الشيء
gratuitement bien sûr, elle va prendre l'ICO ou bien la contrepartie ديال هاد le travail اللي غدير et كتخسر يعني كتخسر العلاقة ديالي مع le client.